ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي سراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعبالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية وقتاش يا دنيا حكارة؟ كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك. اي مهدي، واش كدير هنا؟ علاش جبتو هنايا هذا؟ فعلا جبتو المارك هذا دوك انا نعرف كيفاش نهضروا. خاطيني انا، خاطيني ريت على بالك بلي انا خاطيني، انا اخوك. كيفاش هذا خاطيك؟ انت اللي عطيت لهم راس الخيط قول لي خاطيك دوك. مهدي خلاص كالمي روحك. ريتا قول له بلي كي جيت لقيت دراهمك. خلاص رشيد اروح، هيا اطلقوا اطلقوا، l'équipe دو الكراج روح. انتم علاش طولتوا؟ دا فيستون هذا ما صبتوش؟ كاش وحوسنا عليه كاع الحومات ما لقيتوش، بلعاتو الارض. بصح قسما بالله ونحكمو. قداش تمهبل مهدي، وكان جيت معايا ما يصراش اللي صرا. انت رايح لي معاه. رايح مع من؟ هضر زيد حل فمك كاع. انت عاطي لهم شكاره دراهم وجيت تهضر لي دوك انا. واش عم بات لك انا رومبو ضارب معاهم كامل على جال زوج دورو. ايه ضارب كامل معاهم، s'il le faut تموت على جال رزقك، فهمت؟ بصح منين خرجوا لنا هادوما حنايا؟ ما عندنا مشكل مع حتى واحد. صفة قديمة جاي يخلف الدار. كيفاش؟ صفة قديمة؟ حنا من وقتاش عندنا حسيف مع الناس؟ خلاص فارس قلت لك حسيفه قديمة، خلينا في المفيد. المفيد هذا مادام ضربك دوك تسمع دي حكاية جديدة، والمفيد هما دراهم الناس اللي يسرقوا، نرجعوا من جيبنا دوكا. ها كي نقول لك مزيد تقول لي حكاية قديمة ولا تهضر على الدراهم ما تكسرش راسك، نرمبورسيهم لك انا ورضا. نكسر راسي مهدي، دراهم ماشي مشكل، هادو عطاكونا في transfert، تسمع عندهم كاع الطالع تاعنا، بين ليلة ونهار يخرج لنا هذا ما نعرفوش كاع شكون، عنده رجال وعنده كرارس. من وقتاش عندنا حسيف مع الناس؟ واش من حسيفه هادية؟ هي صح صدموا بكرارس خشان. فيستون ماهوش وحده، déjà ما على باليش كامل كيفاش دار باش خرج من الحبس. si كاين affaire اللي هي فيستون هذا باباه دنا الجاكوار والزين الله يرحمه. المرة الاخرى دنا الجاكوار وزاد معاه الهضرة. انا ومهدي ضربناه وخيطنا له affaire باصا بها. ودوك خرج باش يخلف الدار. نتوما هادي وين تقولوا لي عليها هادية؟ ما تقلقش روحك فارس، خلاص oublie، خلاص oublie l'affaire هادي. جيبو ما عنده وين يروح. بصح كاينه حاجة نوصيكم للزوج، بابا ما لازمش يسمع بالحكاية هادي. ما تخافش ما يسمعش. اسمع واش درت l'affaire تاع l'arrivage نتاعها؟ الطيارة غدوه تدخل. تراش وحدك المطار، خلي الرجال تاعي يجوا معاك. لا عندي l'équipe تاعي تروح معايا blanche tranquille. مليحة نروحوا مهدي. هو انا ما نروحش، ني بايت عند بابا اليوم. يا مهدي يرحم بابك، ما خصنيش مشاكل، زيد لي المشاكل تاع عزيزه. حبيت نسقسيك تا واش دخلك نتايا؟ كيف هذا واش دخلني؟ نتوما تخبوا ريسانكم وانا مباصي مع العزيزة. إي خلاص عزيزه سهلة، دوك انا نهضر معاها. واسيا كيفاش؟ اي والله دوك اللي يوجعوا راسو يحكي لي على اسيا انايا. هذا كاع انت على بالك. عندك وجه تقابل به سبحان الله. اسمع، مرة الاخرى تهضر لي على اسيا، فهمت؟ ما راكش زعفان خو. شفتي شحال موسوس. شفتي كون موسوس؟ قلت لك ما تزيدش تقول عليا موسوس. لا لا عنده الحق موسوس خو. أمانة تاعك كيف ال sac، تقدر تفيريفيها. استعرف بيك، بينت لي بلي نقد نتكل عليك. على واش تكل عليا؟ أنا قلت لك حكايتك هذه مازال ما دخلتليش في الراس. فيستون، أنا عندي حسيفة مع الجاكوار وأنت عندك مع ولادها، اليد في اليد ونخلفو ظهرنا. انت من الاول على بالك ولاد جاكوار منين حيجيبوا دراهم، وعلى بالك شحال كاين دراهم، وهاد الرجال كاع من لهنا دياولك. علاش ما درتهاش وحدك؟ هكذا بانت لك تجي تعاوني باش نخلف الدار. بيني وبين جاكوار كبيرة ولازمها وقت. جاكوار ماشي اللي توقف له في وجهها direct، إلا خطا غدرة أو جابد روحو كاع، ماهوش سامع، ماهوش كيما بكري، ماشي كيما راكم تحكوا عليه كاع. جاكوار على ولاده ينجم يخرج من ال dépôt، وعلى جالهم ينجم يغلط، وهكا يطيح في يدي. سقسيك حاجة معليش. علاش سنيت العوام هادو كاع ما درت والو؟ اللي يزرب على خبز دا ياكلها عجين. ودوكا دروك الحرب الباردة، نخرجوا الجاكوار من الغار، نزيدو نخرجوه من عقله. ولادو هادوك cadeau ديالك، نفري بيهم شغلي ودير بيهم اللي بغيت. هكذا نتفاهموا. هادو فري بيهم امورك، واذا توحشت الوالدة قول الولاد يجيبوها لك انا. ماذا بيا؟ وال sac ما خربتوش فيه؟ واحد ما درنا عليه. واش راك ناوي دير به؟ هذاك نديرو بيه الفتنة ما بين الحباب. يا ما ايامي تغمضوا s'il te plaît، خليني نروح نرقد. غدوه promis، غدوه نحكي لك كلش بال détail. ما تنوضش منا حتى تهدر. خوك ولا ما جاش معاك؟ يا اخي عندكم تليفونات، على ما تريبونديوش. درنا combat تاع كباش، مول الكبش الاخر خسر، ايات شاحن مع مهدي، ضارب معاه، جاب جماعته، ضاربنا معاهم، ومن بعد رحنا للفيرما، سهرنا عيينا شوية. مهدي قال لي نبات عند بابا على خاطر زعفان عليك ما حبيتيش تزوجيه لاسيا. Ah oui راك تكذب. ما رانيش نكذب يما، راهو زعفان عليك على جال هاد الحاجة، ما حبيتيش تزوجيه لاسيا. راك تكذب على المشكل تاع الكبش. هند عيطت لي باش تسقسي عليكم وقالت لي فارس خرج يجري. بابا هذيك كان ما تعمرش القراء تموت. لا لا يا الفاهم، هند تقلقت عليك ما عيطتش باش تبيح. فارس صح جا سقسيه confirmer لك كلش او شاف كلش. فارس من وقتاش يدخل روحه في التمسخير ديالكم؟ ما تخافيش، ما جاش يتضارب، جاي يدير الصلح على خاطر مول الكبش هذاك صاحبه. مازالك تكذب. مهدي صح راهو زعفان عليك يما. مهدي يقبط راسو في الحيط وانا غير هذيك اللي ما تدخلش لداري. مالا هند تقلقت عليا واش قالت لك؟ ترقد، كي تنوض نحكي لك. كي تخلفي يما خلاص ما تقوليش. نقول لك حاجة، نهار تشوف الخاتم في يد هند هذاك النهار تعرف فرقادك وين وصلك. خاتم؟ واش من خاتم؟ خطبوها. ما كاش منها، كان فارس قال لنا. البارح كانت تهضر معايا ميتة بالفرحة، قالت لي دومونداوني en mariage. شكون هذا؟ راهي تقول طبيب، le cousin تاع صاحبتها. وهي واش قالت؟ ما قالتش مسكينة، قالت لي فارس ما حبش بصح مع الوقت يقول ايه. رحت ترقد دوكا. شبيك بعدي؟ علاش نبات عندك؟ بلا ما تسقسي، دار باباك دارك. على واش دارت لي ما زدتش كاع نولي لعندها. استنى فهمني واش صرا، يا اخي الصباح كنت فرحان. راك تعرفها وقفت لي في الطريق وعكستني. ريح وليدي. اسمعني مهدي، على بالي باش راك تفوت، بصح انت فيك défaut، تخمم بزاف وتقلق بالخف. ما شفتهاش واش دارت لي، finalement عندك الحق، إما ما تعاشرش. مهدي قادر روحك، ماشي كي راني نهدر معاكم دايركم صحابي تطلقوا روحكم. اللي بيني وبين يماك ما تدخلش روحك فيه، زيد تعاود هاد الهضرة ما نتفاهمش معاك. اسمح لي بابا، بصح هي تحب تسير لي حياتي وتعيشني كيما تحب هي. يماك هذيك دير واش دير، يسرى اللي يسرى، يماك تقعد يماك. سقسيني انا، ما كاش واحد يخاف عليك ويحب لك صلاحك كيما يماك. انا اسيا اني حابها، وهي اللي مساعدتني اني حاب نتزوج بها. راك ناويها؟ اني ناويها oui. خلاص انا نزوجها لك، بصح برضاية يماك. كبر مخك وكبر، ماشي كل حاجة نديروها بالقوة. تاك تقول لي باللي انا نزوجها لك وهي ماهيش قابلتها même pas. هذيك خليها ليا، انا نعرف كيف نخليها تقبل. تفهمنا؟ تفهمنا. تعشيت؟ مازال؟ هيا ناكلو كراتان سخون. انت طيبتو؟ شكون ما؟ هنا الوضع يحط البلاصة تاعو. شكون؟ دادا. ادخلي. فارس، علاه درت هكذاك لاختك؟ والله كانت تهضر بنيتها وهند راك تعرفها. ماشي وقتها الهضرة هادي، غدوه ونحكيو دادا. شكون اللي عيط لك؟ واش راك دير فارس؟ Normal دادا، خدمة برك. روحي ترقدي روحي. ربي يجيب الخير وربي يحني القلوب على بعضاكم ان شاء الله. صباح بخير. صباحي بخير. الو. لا ماشي اليوم، عيط لك غدوه. صح. ما رقدتش كاع مليح دادا. كل ما نجي نرقد نتفكر الهضرة تاع فارس، نعاس طارلي. ما تلوميهش، راكم توام وهو صعيب عليه يشوف راح تزوج وراح تخرج من الدار. انا تن صعيب عليا دادا، ماشي غير هو، ماشي غير فارس. خممت قلت نقول لفؤاد يجي يعيش معنا هنا. ايه ربحت باش يخرجكم في زوج. علاه بصح هو تاني كي يتزوج يجيب مرته لهنا تعيش معاه. في هذه عندك الحق، غلبتيني. كي تليكيدي فيا دادا كي حابتني نروح. انا ما قلت والو، انت اللي بديتي. انا اللي بديت. façon والفت، عيتو مني، درتو كاع عليا، normal. بصح عندك الحق، ça se fait pas شوية. لا لا خلاص نخلي فؤاد يدبر راسو وخلاص. يعطيك الصحة، هو الراجل. وانت علاش مبكرة اليوم؟ بكرت parce que فارس عيا لي راسي بالخدمة، قلت اليوم نكون انا الاولى في البيرو. مالا غير ازربي روحي على خاطر فارس راح الصباح بكري. خفي ما تقعديش. نروح ندير ماكياج ونروح دابا. Bye. ايه بلال. نعم. قول لي كيفاش راكم معولين تجيري بدخله؟ عندي واحد في poste de garde، وعندي واحد في الكاميرا، وعندي واحد في ال portail. لا لا، واحد خليه هنايا مع les caméras، وزوج هنايا في ال portail. واحد ما يدخل، اللي ما عندوش badge ما يجوزش. Les clients les visiteurs يخليك la carte تاعو هنايا poste police، تعيط la secrétaire ت confirmer rendez-vous ديالو، فهمتني؟ وزيد لي زوج هنايا في الدخلة تاع البيروات، فهمتني؟ بصح حبيت نفهم علاش راح نونفورسو la sécurité؟ شوف بلال، القافز يسي يصيب des solutions les problèmes تاعو، الفاهم يفيتيهم قبل ما يصرا، فهمتني؟ فهمتك، كلامك صواب سي فارس. هاي روح poste ديالك. زهرة شكون جا؟ وش بيك مصفارة؟ شكون جا؟ حلي الباب. صباح الخير يمات ولادي. زهرة روحي شوفي شغلك. منين يجيني الخير؟ على جيت؟ جيت باش نبارك لك على زوج حوايج. الحاجة الأولى مبروك عليك la promotion جديدة، وجيت باش نقول لك أصدمي ما تخافيش رانا معاك، البركة راهو تحت يدك والسلعة ما تخصكش. ما فهمتش واش من البركة واش من السلعة؟ والثانية مبروك عرس مهدي. الأرض ما رفضتنيش كي سمعت، وفي هادي تاني نقول لك أصدمي ما تخافيش راني هنا، مصاريف كاع عليا، ندير له عرس يقعد في التاريخ. جيت باش تطلع لي la tension مع صباح. ما كاش عرس وما كاش زواج، la promotion ما دخلكش فيها، وعندي fournisseur ديالي نقبل نخسر وما نشريش من عندك. العرس رانا زوج نديسيدي وما كيش وحدك، وانا قبلت، وانا هو ال fournisseur تاعك. هذا هو. كيفاش؟ هذا الكريدي وش نسالكم؟ معليش نزيد الكردي لك، راكي معرفة قديمة. كاين numéro تاعي تهم، ما زيديش تعيطي لحمزة mon assistant، ولا تعرفي تحتاجي حاجة عيطي المهدي ولا رضا، راهي شركتهم، الحاجة اللي تحتاجيها يجيبوها لك. من نيتك مازالك تبع فيا؟ باقي نسيت شكون انا. لا لا على بالي. هو جا ليا زوج مرات وما فريتهالوش. خاطيك شغل فارس، دوك انا رجليها معاه. مليح. وعبد الرحمن هذاك عيط لك. دقيقة. الو، بخير عزيزة. منين يجيك الخير؟ فارس حبيت نسقسيك، هذاك حمزة تعرفو مليح؟ نعرفو normal، fournisseur تاعنا، كرينا les matériaux ها و les engins. علاه؟ على بالك ماشي هو مول الشي، يخدم عند فريد. عزيزة راني مع رضا دوكا، خلينا نفرو واحد الشغل برك ونعاود لك. يسجيك عاود لي، قلبي راح يخرج. جاني صباح فريد وقال لي هادو عوام وحنا نخدمو معاه، وعلى بالك راهو يسالنا دراهم كبار، وانا مانيش مهنية من جهته. شي واش راه موجد لنا؟ ايه ما تقلقيش عزيزه، كاين des contrats وكلشي بالمفاهمه، وإلا كان على les fournisseurs كاين غير هما، نبدلو ال fournisseur وخلاص. خلاص مالا كمل مع رضا وروح، عندي بزاف حوايج نقولهم لك. OK chef. واش بيها العجوز فارس؟ تعرفها عزيزه تبانيكي على والو. تعجبني كي تبانيكي وتعيط لك ليك، شغل انت هو وليدها. إيه لو كان تعيط لك انت ومهدي تديو رجال وتزدمو ديرو bagarre ياك. هنا يتعيط. اللي غتعيط. واش بيك راكم مداوسين فارس؟ لا لا مش مضاربين. علاش؟ قلت على جال هذاك فؤاد هذا. فؤاد تعرفو انت؟ لا حكيت لك عليه هند، جيت دير عليها l'avocat ياك. Calme-toi فارس، يما حكات لي. تحب الصح ما انا ما عجبنيش الحال. علاه؟ انا بايش ما جانيش، ما حسيتوش هذاك السيد. ايه علاه؟ جاك شغل طايح خشين، هذوك اللي قاريين بزاف وناس ملاح. دي عادية، ولاو القاريين والمربيين ما يعجبوش ياك. La dernière fois تعشينا كيف كيف، جا مع la cousine تاعو، دوك بيناتنا فارس، واحد اللي يجي مع la cousine تاعو ومداصرها وكامل، normal. هاي اللي كاين la cousine ديالكم داري يتعشى معاها نتايا، كاش ما كاين مشكل؟ ماشي كيف كيف خو، انا وهند دار وحده بيناتنا القدر. فهمتك. واش فهمت؟ مديرونجيك فؤاد ياك؟ لا لا ولا انت ماشي مديرونجيك. يهدر فارس راني فهمني واش فهمت؟ نهضر معاك فارس. فارس واش فهمت؟ اي خلاص خلينا من الحكاية هذه دوك. مهدي واش بيك هبلتيني تحت الدار؟ دوكا قريتيه ال message، علاش ما كنتيش ترفدي عليا؟ مهدي روح من الحومه، ما ديرليش مشاكل مع الدار. الحومه لا لا. شوفي تحبطي ولا نطلع لك انا، تعرفيني باللي نديرها. صح même لو كان نجي نهضر معاك حتى حاجة ما راح تتبدل. يماك طيحت لي من قيمتي كاش ما بقى. معليش روحي وقوليها لي face à face. مهدي تسمع فيا واش راني نهضر معاك؟ تسمى انا نتسب نتعاير normal علاش؟ اسيا واش راكي حابة قولي لي؟ ها راكي حابة نقصوها تاع الصح؟ ارواحي وقوليها لي في وجهي. ما ديرليش chantage وزيد ما تحصلهاش فيا. صح دوكا تجي ولا نطلع لك للدار، اقسم بالله غير نصدم لك للدار. خلاص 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 اصبر اصبر، راني جاية راني جاية. صح. حال صامت. قلت لك حل الباب حل الباب. يا اخي قلت لك مدام اللي ما عندوش ال badge ما يدخلش. كيفاه؟ يا اخي قلت لك مدام اللي ما عندوش ال badge ما يدخلش. انا خدامه هنا فارس تعرفو، انا اختو. الله غالب مدام، سي فارس موصينا اللي ما عندوش ال badge ما يدخلش. دوك تشوف كيفاه يطير لك ال badge تاعك، عيط له. انتوما علاش راكم تخزروا فيا؟ سيرك او جا فارس. فارس ما خلانيش ندخل. هند روحي للدار دخلي كي نجي نقصرو. ما فهمتش. انا اللي قلت لهم ما يخليوكش تدخلي، روحي للدار ومن بعد نقصرو بلا نش. كمنيتك تحاوزني من رزق بابا، تحاوزني من رزقي يا فارس. رزق باباك هو في الدار. هادي شريكة، انت ما كيش خدام. مالا دخلي من بعد نحكيو. تما ال compte انت غلقته؟ ال compte تاع شريكة انا اللي بلوكيتو. هي روحي بلا سميريا. اروح حاسب روحك معلم. هند ما تخلينيش نزعف. رضا يا رضا تفاهمتوا؟ تفاهمتوا على راسي. Finalement انت تاع التزيار. انا جيت باش نقولها لك في وجهك. شوف مهدي، انا وياك خلاص c'est fini. توحشتك على بالك. سمعتني واش قلت لك؟ ايه سمعتك واش قلتي لي، وانا نقول لك بلي توحشتك وغير انت اللي نتزوج بك. بصح مهدي طيحت لي من قيمتي، دلتني، عايرتني. واش تحبي ندير لها؟ هذه يما ياك انت كي حتزوجي بيا انايا. بصح بعد واش قالت لي؟ Impossible نزيد نقابلها. خلاص راح القدر. بس واش حبيت ندير؟ نقابح يما، نداوس مع يما، ياك عجوزتك هادية. و déjà نقول لك حاجة، كان دير لك في test، والله غير عزيزه نعرفها، كان دير لك في test، وكي شافت باللي ما سكتيلهاش عجبها الحال. هي والله ما تحب وحده مدلوله. واش من test يا مهدي؟ واش من test؟ ما نعرفهاش انا عزيزه، نعرفها très bien، خدمت معاها عوام ونعرفها كي تحب تعطاكي بنادم. صح كي تعرفيها علاش راكي ديري عليها؟ واش حبيتيني ندير دوكا؟ نقابح يما، نعصي والديا؟ لا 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 يجعلها جره، على بها قلت لك خلينا في القدر. صح حط روحك في بلاصتي و imaginer دارنا داروا لك la même chose. ونعرف بلي انت كي تحبيني اقسم بالله غير نحرق الحومه على جارك. والله غير صح توحشتك. انا تاني توحشتك. صح قولي لي كي يجي بابا وعزيزه يخطبوك تقبلي؟ انا باينة بلي نقبل. شوف عزيزه اذا تجي. عزيزه تجي وتجيب لك حق الشوفه، je te promets. صح؟ Bien sûr. ايوا كي خلاص. ما عليه مدام، ما عليه ما عليه. عيطت لي عزيزه تعرج يا واحد l'escroc ما تحشمش نشتكي بيك. انا فاهم شاف ما راكش كاع معايا غير الخير. كاينه حاجة واحدة متعبتني، عندي ولدي او في كاش دار في كاش حومه هنا مقابلني ما نعرفوش. صح شوشو، خطرات كي نشوف البحر البعيد نقول بالك راهو مور البحر. أنا الحكاية هذه دوختني، درت المحال باش نطيح في كاش piste والو. شاب بالك كاش ما صرالها، بالك ما زيدتش. حكيت لي قلت لي بلي طاحت في الدروج، بالك elle a perdu ال bébé. لا لا، راني حاس بيه كيما نحس بمهدي ورضا. كاينه حاجة تصوت في قلبي وتقول لي مازالو عايش. خطرت نحسو قريب ليا. مش عارف، انا ما عندهاش جيران حباب تعرفهم تاع ذاك الوقت ويعرفوها والو. كاش عندها غير باباها سعد الحوت مات في الحبس، حتى هي هربت له. قالت لي مرة باللي كان مخطوبة لولد عمتها. ايه، حوسنا عليه وقتها ما لقيناش. بكري درك واش تلقى؟ وما راه عندنا une piste، خلينا ندبر راسي. فاتت كي الخيال، منامة منامة شابة، نفرح ونحزن كي تزورني. مش من عقل بقى دادا يحوزني من رزق بابا. لا لا، هو اللي طلعت له الراس، حسب روحو معلم ومعلم عليا انا. اش راكي défendi عليه؟ واش ما فهم؟ ايوا حوزني قدام الناس دادا. خلاص دادا، من بعد نعاود لك، سمعوني كاع الناس. صح، ايوا من بعد دادا. واش بيك هاد؟ علاش راكي منرفيه؟ تقلقت، قلقني فارس ضاربنا. على جالي؟ وانت وعلاش؟ ما باليش، راني نسقسي. اذا راكي حابة نهضر معاه راني نستنى فيك غير تعطيني l'OK. ماشي وقتها، ضربنا خدمة. اذا خدمة هذيك بيناتكم، mais sinon راني هنايا اذا راكي حابتني نعاونك في كاش حاجة. خلاص بدلنا هاد ال sujet. تغميت. تحبي روحو؟ وين؟ صوت يلا. بصح وين؟ يلا. ما خلصوش. واش تقولي؟ وشنو واش نقول؟ خير من البيتزا 4 fromages sauce blanche، تعرفيهاش هادية؟ هكذا فوق نعرفها. هذيك انت قرنطيطه و frites omelette. عمرك واش عجبني فيك؟ Sérieusement. هيا النية ماشي عينيك. نعم. النية اللي فيك. أنا نية. معليش. C'est bien sûr parce que عرفتك في les salons les restaurants. راك دايرني ما هذوك اللي لاباس بيهم، خاطيهم frites omelette كرانطيطا بيتزا carrée. Oh mon Dieu, c'est quoi ça؟ C'est vrai ملي عرفتك كنتي على les salons les restaurants. اسمع فؤاد، انا بنت المدري والفيراي، فهمت؟ انت اللي طبيب la médecine، يدوكم بيوضه، تموتوا على البانيني الماريني الموخيطو، بعد كي تحبوا تبانوا شوية واعرين نزيدوا الشهريسه. ها؟ هكا باب زعما انا ماشي هكذا. ما انا مانيش من genre تاع 4 fromages. C'est vrai، على بالي، على بالي حبيت نهبلك. Sinon sérieusement فارس كيفاش؟ نعيط له ولا نقول بابا يهضر معاه directement؟ فارس لا ما على بالي، راهي مخلطة في الدار فؤاد. لا فؤاد كنت غوستو. انا خلينا نبدلو ال sujet، خطرة اخرى نعاودو. sinon عجبتك بلاصة؟ parce que ما نعرفش هاد البلاصة. تاني نعرف هاد البلاصة، بصح ماشي كيف كيف كي نكون معاك، c'est bon؟ ايوا هكذا عجبتني. المهدي مريقلة. عندي طريق. لا لا مورايا الولاد. ما تكسرش راسك. سهلة. صح. Coupez les caméras. صحيت. عاود ارجع للكاميرا. صحيت. الو. وين راك؟ OK راني جاي. صح. فارس مرحبا بك. هاهما دراهمك. أما نضروك بليهم يديروا les affaires مع الجاكوار مور ظهرك. أنا حسبتها حكاية صغيرة تاع شحنة، هذا ما كان. فارس الولاد اللي تعرفهم حاجة، والولاد مع باباهم حاجة واحدة أخرى. ما كانش اللي يعرف الجاكوار خير مني أنا والزين الله يرحمه. قلت لي آخر حاجة قالها لك الزين هي روح الخليل. في ميز كان عليها رجعت. رجعت على جالك parce que الزين صوفاني، ما بغيتش نخليك غافل بيناتهم. خاصك تخبطهم قبل ما يخبطوك. شوف la date، آخر واحد شاف الزين الله يرحمه قبل l'accident هو جاكوار. صح لا ما قالهاش. هادو بعتهم لي. فهمتني؟ ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا؟ قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة. كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعدالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية وقتاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق، راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك.